ثائر الدخيل نام فاق لقى حاله هو وزير الرياضة بسوريا. هات لنشوف حضرتك وزير الرياضة أول ثلاث قرارات. شوي شوي، لا وزير ولا، الحمد لله. هيك عم نتخيل فرضيات. طيب اليوم. طيب، نعطي الشيء لأهله، يعني نسلم القيادات للرياضيين. حبيت. مختصين في الرياضة. أيام زمان كان ضابط هو الرياضي. لا ما بدنا هيك حكي. بده يكون ابن الرياضة، ابن الرياضة، ويكون أكاديمي أو يكون لاعب محترف ومتقاعد. هذا يكون، هذا اللي بيستلم القيادات، هذا اللي بيعرف شو هموم الرياضيين وشو طلبات الرياضة. صح. ما يصير هي وظيفة إدارية يجي يجيب واحد شهادة ثانية غير مختص، استلم والله هو منصب رئاسة الاتحاد الرياضي أو غيره، هيك شيء يعني. هي أول قرار إنه لازم يكون ابن الرياض؟ نعم، ابن البلد، نعم. ابن المصلحة، ابن المهنة. هلا كان في معنا معلمة مدرسة نفس الشيء قالت حطوا لنا حدا هو نعم، يكون فهمان، بيعرف همومنا. هلا أنا محامي. طب حيفهم هو فيها كلاعب، حيفهم أنا كمحامي، نقيب المحامين محامي، ووزير العدل كمان كان محامي، يعني هي مكانها، يعني جاي مكانه يفهم شو الموضوع يعني. هي النقطة الأساسية. كيف أحوالك المادية الأيام؟ والله ماشي الحال، ماشي الحال. نمت فقت برمضان لقيت على باب بيتك مليون دولار، قالوا لك يا أستاذ ثائر معك يوم واحد تصرف المليون دولار فيها كاملة، شو بتصرفها؟ في سبيل الله والجمعيات الخيرية. كلها ولا كأنها اجتك؟ أبداً. هي جايتك من لا بالعكس، هاي بتكون جايتني، بيجيني عند رب العالمين، تجارة رب العالمين هاي، أيوة أبداً. طيب تمام تمام. نعم. طيب خلينا نتخيل كمان، نمت فقت لقيت حالك بكوكب، هذا الكوكب كله نساء، ما في غيرك وانت رئيس الكوكب، يعني بدك تطلع كمان قرارات. اعطيني اول ثلاث قرارات. بدي اكمل ثلاث نسوان يعني، لانه عندي وحده بتصير اربع نسوان. عندك كوكب كامل. بدي اخذ ثلاثة، اتزوج ثلاثة يعني بيصيروا اربعة. ثلاثة، الله يا عيني. هي كم واحد اليوم كل رجال بيقول لي جوز ثلاثة. طيب بس قصدي شو بتطلع قرارات للنساء؟ هن كله كوكب نساء، والله ما في غيرك. قدر المستطاع انه المرأة تقعد يعني يجيها راتب في البيت، يجيها راتب في البيت، يجيها راتب على البيت، ربي الأولاد والأسرة. كيف ما هي ما لهم متزوجين، كله نساء هونيك. كوكب كله نساء، كله كوكب نساء. كامل غير كوكب الأرض كله نساء. وما والله في غير بدنا نعمل عقود عمل للرجال بيجوا على كوكب النساء من غير كوكب. طيب ماشي ماشي.